السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد في هذا الفيديو هذا الثامن ديال الامبريولوجي. غير كإشارة، راه الفيديوهات ديالي اللي كندير ممكن تعتمد عليهم باش تفاليدي من الاخر. في هذا الفيديو هذا غنهضر على لي زيتاب دو لا سبيرماتوجينيز. لا سبيرماتوجينيز فيه 3 زيتاب اون جينيرال. فيه la phase de multiplication, la phase d'accroissement et la phase de maturation. La phase de maturation. باش نفهمو هاد بلا اللي كاين هنايا، داكشي اللي غيتوخر غنقدموه حنايا باش نفهمو. ريزومي دي زيتاب دو لا سبيرماتوجينيز. عندنا مثلا هاد الخلية هادي اللي كتسمى سبيرماتوغوني، كتنقسم من لجوج خلايا اخرين اللي هما سبيرماتوغوني. هادي عاوتاني بدورها كتنقسم من لجوج، هادي كتنقسم من لجوج، وما الى ذلك. كما كتلاحظوا هنا دوزين، يعني الانقسام اللي كيتدخل هنا، يعني العمليه اللي كتدخل هنا هي الانقسام الغير مباشر اولا الميتوز الفرنسيه، هو اللي كيحافظ لينا على الخبر الوراثي. واش كيدير؟ غير كيكثر لينا الخلايا، ما كيغير فيهم والو، ما كيطرى لا عبور صبغي لا بيض صبغي لا ضم صبغي لا والو. فواحد المرحله من المراحل هذه كتسمى سبيرماتوغوني، ياك؟ عندنا هادو كينقسمو حتى كينقسمو. مثلا شحال عندنا هنا؟ 1 2 3 4 5 6 7 8، ياك؟ هاد السبعة هادو ها هي المرحلة الأولى، ملتيبليكاسيون، اللي كينقسمو فيها سبيرماتوغوني، غير سبيرماتوغوني، عقلوا على السميات. هاد السبعة هادو غيدوزو لمرحلة أخرى. مثلا هادي غترجع لبلاصة أخرى، البلاصة الأولانية، باش عاوتاني طرا ليها نفس البلان، فهمتي؟ هكا عاوتاني وحدة غترجع. يقدر هادي ترجع وتكمل هادي، يقدر حتى نوصل 28 خلية، فهمتيني؟ يعني باش ما تلفوش. يقدر هادي ترجع مثلا باش تولي سيلول سوش. باش نشرح لكم سيلول سوش بواحد المعنى بسيط. مثلا عندك ليكزامان، عندك سؤال البلاصة ديال الجواب خاوية، سؤال البلاصة ديال الجواب خاوية، سؤال البلاصة ديال الجواب خاوية، داكوغ؟ تخيل معايا هذيك الورقة ديال ليكزامان الأصلية هي سوش، جذعية بالعربية، سوش. ملي كتمشي دير ليها فوتوكوبي راه كتكون عندك بحال هادي، ياك؟ ولكن ملي كتمشي انت كتجاوب على هادي، كتعمر ديك الورقة بالأجوبة، صافي ما بقاتش سوش، ما بقيتيش قاد دير ليها فوتوكوبي، ما بقاش قاضية غرض، فهمتيني؟ داكشي اللي كيطرا هنا. مثلا هادي جذعية كطرا ليها فوتوكوبي، وحدة كتبقى كترجع، باش يطرا ليها عاوتاني فوتوكوبي كترجع، وهكذا دواليك. ها هي المرحلة الأولى دو ملتيبليكاسيون. هادي كيتزاد الحجم ديالها شوية لأسباب موضوعية، حنا بلا ما ندخلو في التفاصيل. هادي كيتزاد الحجم ديالها، ما كتبقاش تسمى، واخا دوزين ما كتبقاش تسمى سبيرماتوغوني، كتولي تسمى سبيرماتوسيت واحد، فهمتيني؟ هادي كيطرا ليها الميوز واحد اللي هو ريدكسيونيل، المنصف كينصف لينا، يعني بحال قلتي كيقسم على جوج، دوزين مقسوم على جوج كتعطينا ان. ايكواسيونيل التعادلي بحال تقريبا كيشبه الميتوز، الانقسام الغير مباشر. الانقسام الغير مباشر الدور ديالو هو غير كيكثر لينا الخلايا، راه حتى هذا غير كثر لينا الخلايا اللي كيكون فيها ميوز جوج اللي هو انقسام التعادلي كيعطينا 4. وهاد 4 كيتسماو سبيرماتيد. هاد لي سبيرماتيد كيتحولوا لسبيرماتوزويد بواحد العمليه اللي كتسمى سبيرميوجينيز، ماشي سبيرماتوجينيز، سبيرميوجينيز. صافي اتفقنا. هاد العمليه ديال سبيرميوجينيز غنخصص ليها فيديو بوحدها فيها ما يتقال، كيفاش كتحول هاد السبيرماتيد لسبيرماتوزويد، ياك؟ نجيو دابا نشوفو شنو هما هادشي اللي مكتوب هنايا. لا فاز دو ملتيبليكاسيون de la vie foetale jusqu'à la puberté
les spermatogonie se multiplient avec une faible fréquence. ملي كيكون الجنين في الرحم ديال الام ديالو، يعني من الحياة الجنينية حتى البلوغ، هاد لا ملتيبليكاسيون هادي في لا فاز الاولى ديال لا ملتيبليكاسيون كتكون افيك اون فيبل فريكونس، كتكون قليله. ايوا هادشي معنايا زيغوت يلاه ملي يلاه تلاقات البويضه مع المشيش الذكري كيعطيونا ديك البيضه ملي كتحول لجنين شتيها، راه هنايا مازال في الرحم ديال الام الجنين. ملي كيتزاد الجنين كتزاد شويه ديك لافاز ديال لا ملتيبليكاسيون بشويه، شتي حتى كتوصل لا بيبيرتي عاد كتزاد الكثره باش كتولي ديك الملتيبليكاسيون. فهمتوني؟ هادشي واضح. لي سبيرماتوغوني سون دي سيلول سوش، كما قلت لكم السيلول سوش يعني دائما كتلتجئ ليا باش تعطيك لي سبيرماتوغوني اخرين، باش تعطيك سبيرماتوسيت واحد، سبيرماتوسيت جوج وهكذا. لي سبيرماتوغوني سون دي سيلول سوش، هذا هو الدور ديالهم، يعني ديما وحده كترجع باش تولي سيلول سوش. فورمون اون ريزيرف بيرمانونت، يعني كتعطينا واحد المخزون اللي هو دائم. يعني ديما عندنا سبيرماتوغوني، ديما عمرنا ما كنتقاضاو، يعني الراجل ديما كيولي عنده ديك العمليه حتى كيموت، يعني ديما كترجع هذيك باش تعاود هذيك، فهمتيني؟ ديما ديك اون ريزيرف، عنده ديما اون ريزيرف بيرمانونت. Leur activité de prolifération et maintien très élevé de la puberté jusqu'à la sénescence. Prolifération هي يعني multiplication، يعني من لا بيبيرتي حتى الشيخوخه، هاد الملتيبليكاسيون كتكون السرعه ديالو ولا كتكون سميتها كتكون هاد لا ملتيبليكاسيون كبيره من البلوغ حتى للشيخوخه، كتكون كبيره، يعني حتى الموت نيت نقدر نقول حتى الموت. هادي طرقنا مسمار ديالها فاز الملتيبليكاسيون اللي هنايا عباره عن رسوم، وهنا فسرنا اش كيوقع. دابا ندوزو لا فاز داكروازمون. La phase d'accroissement, l'augmentation de volume de ces cellules spermatogonies، يعني هاد لي سيلول ملي هاد لي سيلول ملي كيكبر الحجم ديالها ما كتبقاش كننتقلوا ملي يعني شي حاجه وقعات شي حاجه اخرى وقعات، يعني تزاد الحجم ديالها، يعني فاز داكروازمون. كتولي هاد سبيرماتوغوني دون دي سيلول كي portant le nom de spermatocyte 1. يعني واش تغير الصيغه الصبغيه ديالها؟ لا، دوزين ولكن انتفخات بحال الا قلتي تنفخات ولات كتسمى سبيرماتوسيت. طرقنا المسمار ديال هذا. ندوزو للفاز دو ماتوراسيون. هاد الفاز ديال ماتوراسيون فيها جوج، فيها الميوز، فيها سبيرميوجينيز. الميوز عندنا سبيرماتوسيت واحد هي هادي كيطرى ليها الميوز واحد اللي هو ريدكسيونيل، كتعطينا جوج ديال لي سبيرما، لي سبيرماتوسيت جوج دو سيلول في ابلويد، ولكن هما احاديين الصيغه الصبغيه. شتيها سبيرماتوسيت جوج، هادي سبيرماتوسيت واحد، سبيرماتوسيت جوج. ملي كيطرى الانقسام الاختزالي اللي كتختزل الصيغه الصبغيه كيعطينا جوج خلايا كيتسموا سبيرماتوسيت جوج. هادي عاوتاني كيطرى ليها انقسام ميوز جوج، هادي سبيرماتوسيت جوج زائد الميوز جوج اللي هو ايكواسيونيل كتعطينا سبيرماتيد. هيا مكتوبه هنا، هادشي باختصار وبخير، فهمتيني؟ شي حاجه اللي بسيطه باش تفهم. سبيرماتوسيت جوج زائد ميوز جوج كتعطينا دو سيلول في ابلويد اللي هما سبيرماتيد. داكوغ، هاد السبيرماتيد باش كتحول للسبيرماتوزويد كتسمى سبيرميوجينيز. ها هي سبيرماتيد زائد ديفيرونسياسيون اللي هو ديفيرونسياسيون ديجا شرحتو كيعطينا سبيرماتوزويد.
هادشي كامل كيتسمى سبيرميوجينيز. هاد المصطلحات كيتلفوا شويه، ولكن مع الممارسة صافي غتفهم هادشي هذا. يقدر مثلا يعطيك لا فاز دو مولتيبليكاسيون اي، او بقى يعطيك تما يعطيك مثلا l'augmentation de volume des cellules des spermatogonies ou bien l'augmentation de volume des spermatogonies dans des cellules des spermatocytes 1. مثلا عطاك في السؤال فاز دو مولتيبليكاسيون، يعني خطأ ما غتكوشيهش في كي ام. هذا كي ام كيلعب على لي ديتاي بزاف. هنا في لافي في الحياة الجنينية حتى لا بيبيرتي، من هنا حتى لا بيبيرتي كتكون مولتيبليكاسيون قليله، وما كاينش عندنا لا كروازمون لا ماتوراسيون لا سبيرميوجينيز، كاين عندنا والو في هادو. حتى كتوصل لا بيبيرتي عاد كيولي عندنا المولتيبليكاسيون مرتفع، كيولي عندنا عاوتاني كيتبعوا الكروازمون، كيتبعوا الماتوراسيون، كيتبعوا السبيرميوجينيز، عاد كيولي عندنا امشاج. فهمتيني؟ عاد كتزاد نتا. كنتمنى هادشي يكون واضح. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. This is the moment, no turning back. One drop on your lips and the spell will take effect. Under the moonlight,